السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية المتابعين. حنا الآن في جولة تفاعل مع اليوم العالمي للدفاع المدني في محافظة العلا، وأشكر جميع من رافقنا في هذه المصيرة، زيارة للمدارس للمحافظة وللمعهد المهني في محافظة العلا. والله يبيض وجيه اللي شاركوا معي كلهم. الدراجون، أشكر دراجون محافظة العلا، الأستاذ عبد الرحمن الإمام والفريق كامل، أشكرهم من جميع أعماق القلب. شكرا لهم، يعطيهم العافية، تفاعلوا معنا. وأشكر سعادة المقدم مدير الدفاع المدني في وحدة محافظة العلا، المقدم عبد الكريم فهد الفقيري. وأشكر جميع من يتعاملون في هذه القطاع، وأشكر خوينا كان مرافق معنا وائل عبد الكريم الايدا، واشكر جميع من استضافنا في المدارس في المعهد، جميع القطاع اللي جيناهم وزرناهم، واشكر المحافظ واعضاء المحافظه كلهم، الموظفين اللي استقبلونا، بيض الله وجيههم، يعطيهم العافيه والصحه. الرحال الدولي محمد علي بخش، عاصفة الحزم، تضامن مع رجال القوات المسلحة. واشكر كان الفريق اللي كان مرافق معي من جميع القطاع اللي كانوا رافقوا معنا. شكرا لهم، يعطيهم العافيه والصحه، بيض الله وجيههم. شكرا. عاصفة التضامن مع رجال القوات المسلحة، وقفنا رحلة وطنيات ضد الإرهاب وعاصفة الحزم. الآن خلصنا، الآن نشارك مع اليوم العالمي للدفاع عن الإرهاب، وهذا شرف عظيم بالنسبة لنا. وأشكر طلاب طلاب الصغار في الصف الأول. الصف الأول ما شاء الله وكل منهم يريد أن يكون في مهنة معينة. اختر واحد. الأستاذ يقول هذه رمزية، بس أنا بعتبر هذا كنز من كنوز ومعلومات اللي قدمها لي، الشخص اللي قدمها لي أنا بعتبره تاج عباس وسام على الصدر. وكلكم اللي موجودين في الإدارة واللي استقبلونا وعلى راسهم الأستاذ فهد الفقيري فهد من الدفاع المدني، الحقيقة أتشرف بهم وهذا تاج على الراس. نعم. هذه هدية من الدفاع المدني